نتمنى انكم تكونوا مزيان وفي صحة جيده. Alors في هذا الفيديو هذا بغيت نجاوبكم على واحد السؤال اللي كيتطرح بزاف، زائد بعض الاسئلة اللي كتطرح، كل ما يتعلق بال production écrite، اسئلة اللي تطرحت بزاف في المجموعات وحتى في التعاليق. بالنسبة لل production écrite، واش نقدر نخدم جميع المواضيع ب le plan simple، حيت كيجيني plan dialectique صعيب. اول حاجه، قبل ما نجاوبكم، كاينين تلاميذ اللي كيسولوا، كنجاوبهم وكي كيعاودوا يسولوا، كيقول لك الاستاذ ديالنا كيقول لنا على انه ماشي مشكل نخدموا بال plan simple في les sujets الاخرين. وكاين اللي كيقول عاوتاني استاذ واحد اخر كيقول على انه ضروري خاص ال sujet كيبقى هو اللي كيحكم اينا plan غادي نستعملو، كينقصوا النقط نهار الامتحان. باش غنجاوبكم باش ما تلفوش، حيت كل واحد وكيعطي الاراء ديالو، ولكن الراي الصحيح هو انه le plan simple ولا le plan dialectique، ضروري le sujet هو اللي كيحكم، ضروري ال sujet هو اللي كيحكم. كما شرحت لكم وقلت لكم على انه كاين soit تكون عندنا واحد ال phénomène ولا واحد la définition اللي غادي تحكم علينا اننا نخدموا ب le plan simple، و le plan dialectique فاش كيكونوا عندنا les gens qui pour ou contre. راه الا كان le plan simple ماشي مشكل يتخدم في المواضيع كلهم، ما ينقصوا لكمش نهائيا النقط، راه كلشي غادي يخدم به، لان الاغلبية ديال التلاميذ، 90%، عندهم مشكل ديال الفرنسيه. هاد الجواب هذا شكون يقدر يجاوبكم عليه؟ هو المصحح نهار الامتحان. المصحح اللي طاح فيه كيبقى على حساب، كاين الاستاذ اللي كيتحاسب على حساب le plan. الاستاذ اللي لقى les arguments صحاح، المنهجية مزيانه، ما كاينينش اخطاء، التنظيم ديال الورقه، ما غيتحاسبش على le plan. يعني واش نخدم les sujets كلهم بال plan simple؟ هذا الجواب هذا المصحح هو اللي كيقرر. انا نعطيكم واحد، انا نقول لكم علاش الاساتذة اللي كيتحاسبوا على حساب le plan. مثلا عندنا واحد le sujet، غنخرجوا شوية على les romans، واحد ال sujet كيهضر على الزواج، وغادي يعطيكم نتوما عطيو الاراء ديالكم. كاينين les gens اللي كيظنوا على ان الزواج ديال الصغر مزيان، وكاينين الناس الاخرين اللي كيظنوا العكس. هنا الا عطيتي الراي ديالك او هضرتي على les gens اللي كيقولوا لان الزواج في الصغر راه مزيان، كاين غتلقى واحد المصحح اللي ما متفقش معاك. فين هو الراي ديال الناس الاخرين؟ فين هما الاراء ديال الناس الاخرين؟ راه كاينين اللي كيشوفوا على ان الزواج ديال الصغر شي حاجة اللي هي مزيانه، وانسان كيدير وليداته وهو مازال صغير، وكاين الناس اللي كيشوفوا العكس، ان الزواج ديال الكبر او الانسان كيكون ناضج، الانسان حتى يكمل قرايته ويدير مستقبله عاد يتزوج. شتو هنا الا رديتو البال الاراء تختلف. donc هذه النقطة اتفقنا عليها، يعني اتفقنا عليها، المصحح هو اللي كيقرر. حاجة اخرى، بالنسبة للتلاميذ اللي كيسولوا على حسب les arguments اللي صالحين les sujets كلهم، واش نحفظهم؟ كيسولوا على ان الاستاذ قال لنا على انه ما صالحش les arguments، ما كاينش les arguments ديال les sujets كلهم، او مثلا المنهجية الجاهزة كتعتبر حاله غش. ولكن سولوني في المجموعات. donc بالنسبة للمنهجيه الجاهزة اللي دازت عليها 3 سنين وكاينه في مواقع التواصل الاجتماعي، والناس كلهم، التلاميذ كلهم يعني كتبوها، هذه كتعتبر حاله غش، راه كلشي كيعرفها حتى المصححين. ولكن الا جلستي بينك وبين راسك ودرتي واحد المنهجية وصحها لك الاستاذ اللي كتقرا عنده، ولا صاحبك اللي عنده مع الفرنسيه، ولا خوك، هذه منهجيه اللي غادي تتفادى الاخطاء وتاخذ عليها la note. بالنسبة les arguments اللي صالحين لجميع المواضيع، حتى هذه راه غادي تاخذوا عليها النقاط، اللي صالحين لجميع les arguments. غير هو ماشي تحفظوا les arguments، ولكن تشوفوا واحد ال sujet ما جبتوا واحد l'argument نتوما غير حافظينه، هزيتوا واحد l'argument ودرتوه في داك ال sujet، هادي لا. يعني فهمتوني شنو بغيت نقصد لكم؟ هنا ما كاينش les sujets، les arguments les sujets كلهم. غناخذ واحد l'argument مثلا، الحويجات اللي بحال العنف، بحال الشعوذه، كيف ما قلت لكم في الفيديو السابق، العنف، الشعوذه، الحاجة كلها اللي ما صالحاش. ناخذ واحد هاد الناس اللي كيتعاملوا بهاد الاسلوب ديال العنف، بهاد اللي كيديروا الشعوذه، عندهم واحد العقلية متخلفة وناس قدام. هاد l'argument هذا نديرو بحال هاد المواضيع هادو. ولكن مثلا الى عطاني الهدر المدرسي، مثلا تشغيل القاصرات، غادي ندير ان هاد العقلية متخلفه، ناس كيكونوا على قد حالهم واضطروا انهم يخدموا ولادهم وهما مازال صغار، حيتاش المعيشه، حيت ما كاينش الفلوس، ماشي حيت عقلية متخلفة وحيت ناس قدام وحيت، فهمتوني؟ يعني ديما فاش كنحط l'argument في البلاصة الصحيحه، donc ماشي مشكل واخا نحفظ les arguments. تكون الفكرة واضحه، هادشي اللي كاين. نختم كيف العادة بالتوفيق لكم. بعد اول حاجة نختم بالصلاة على الرسول، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.